جاهز؟ جاهز جاهز؟ جاهز. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا طبخة مربين ملكي. السلام عليكم وحياكم الله في حلقة جديدة من مطبخنا في الطابق الخامس. اليوم وياي عباس الموسوي. يعطيك العافية. شو اخبارك؟ حبيبي طول تمام بعمرك حبيبي. سبحان الله عباس عايش مدينة حمد وانا عايش مدينة حمد، واخوه طلع وياي في الجامعة ولا عمرنا تلاقينا، بس اللي جمعنا المطبخ. واليوم قال لي انا بضبطك بمربين، فانا بريح وبصير مساعد طباخ. اساسيات المربيان طبعا لازم اهم شيء عندنا الربيان، اي حجم ربيان سواء صغار ولا كبار، طبعا بس يفضل عشان الملكي يكون كبار. هذه عندنا على حسب الكميه اللي انتم تبونها. اول خطوه شو نسوي عشان نشيل الصفره من الربيان؟ لازم نحط له شويه كركم، شويه نص قفشه، شويه كزبر ناشف، انا اسف عفست الدنيا. عادي خذ راحتك. عادي خذ راحتك، انا كل يوم اسوي. راح نخلطهم كذي، نخلطهم ونتركهم على جنب 5 دقائق عشان لما يتبلون. نبلش. بالضبط نبلش عشان نحمس البصل. شو الفرق الحين بين المربين ومكبوس ربيان؟ المربيان يصير فاتح، العيش زين. ما في طماط، يكون زين. الربيان على وجه العيش. ممكن نحط معاه، اليوم انا راح استخدم طريقه جديده، ما راح اخلي انا اللي هو الماش، راح اخلي الماش الاصفر، احنا قليل نادر نستخدمه، بس عشان يكون اسهل للطبخ ونستفيد من شيء ثاني ولا يصير طعمه مزيج بين العدس وبين الماش. يا اخي جربوا اي شيء الطريقة تضيفون ينضاف في العيش يعطي تكستشر. يعطي touch، انا بالضبط. احب التكستشرز الجديده هذا اللي في راح يصير الطبخ. بالضبط. اول شغله راح نخلي، احنا مشغلين النار، راح اخلي اللي هو البصل، هذه حول بصلتين متوسطين مقطعين صغار حق الحشو، وعندك طبعا من غير زيت من غير ولا شيء، لان انا محتاج انه هو يتكرمل. نحرك البصل من غير زيت من يعني غير انت ولا ما شيء، حطيت زيت عشان يعطيك لون، يعطيك عشان البني. يعطيني اللون بالضبط. البصل سبحان الله دا ينطبخ بدون زيت، انا خالتي هاي تسويها نفس الطريقه، انه عشان يعطيك طعم، بيعطيك لون العيش بيطلع من لون البصل اللي هو البني. بالضبط. وما ازيد التحريك عشان شوي تلشع القاعه، هي اللي راح تطلع الكربلايز بالجدر اللون عندي. اي نعم، وبعدين بتخففه. اي نعم. كهو بدا يتغير لونه من غير ولا شيء. وفي وين تعلمت انت المربيان؟ هذه احنا في البحرين ما متعلمها نسوي. بالكويت طبعا من اهلي. الله. هذه طبختنا الاساسيه طبعا بالكويت. اول شغله مكبوس دياي، بعدها نعم. المربيين رقم 2. كلش غير، بس طباخهم في الكويت، يعني انا عشت في الكويت تقريبا الحين 3 سنوات. اي نعم. للحين ما تعودت على طباخهم، حلو جريب حق الطباخ البحريني بالضبط. بس ما في البهار كثر اللي احنا ما في نستخدمه. بالضبط. إي نعم. طبعا اي طبعا. بعد ابنك شويه ماي، تفضل. اخذ شويه ماي. انا نفشة بخلي واحدة. الماي، بخلي تمام. الماي عندك هني. اخليه راح يقلب لون البصل عندي. وهذه بيسمونه بيشيل دي جليزنج حق الجدر من تحت، فكل اللي صار كراميلايزيشن حق البصل بيطلع في الماي وبيعطينا الطعم حق العيش. شوفوا اخوي التيار الله الله الله. انا ترى المكبوس اسوي نفس الشيء، نفس الطريقه. احط كميه بصل جبل واخليه يطبخ بدون ماي بدون شيء لين خلاص، وبعدين انزل شوي شوي الماي. تمام. هذه قفشه ثالثه. راهم الشباب شوفهم شلون بتشوفونه بدا يلين، بدا يصير البخار بس كأنه مغطي. مزيج. الله على هالريحه، هذه الريحه والله بلاش. الحين بهالخطوه راح انزل ثوم وزنجبيل، يا سلام. احط له قفشتين هذه ثوم وزنجبيل مطحونين مع إي بعض. نعم. هذه قفشه، هذه الثانيه، وهذا محتاج تالي استخدمه في شيء ثاني. احركهم مع بعض. سبحان الله، من اي شيء نحطه في الجدر يبتدي يتغير. في الطبخه دائما خشمكم ترى عنوانكم، تعرف على انا طول. الحين وصلت هني وصلت هني، الله ريحه الزنجبيل بدات تطلع 30 ثانيه ماخذ وتغيرت ريحه المطبخ، فانت تقدر تعرف ايش قاعد يصير عندك. بالضبط. انزين الغالي، قول. اخوي فياض، عندنا حبيبي. الحين بطاطا مقطعه. اي نعم. هذا اوبشنال او نحطه شيء زياده. كثر بطاط. تمام، إنزين. عندنا ممكن واحد نقلي. عندنا واحد من الشباب يقول لك البطاط بروتين. هو بروتين. زيد. انزين. عندنا خطوتين، يا نعم. ان نحمره بزيت اول، حلو. او نقطه معاه يستوي، يكون ناقع نازل من عند النشا، فراح النشا. انزله قبل الربيان عشان ياخذ سوا. فهو اوريدي بعد كيوب صغار مربعات مربعات مع صغيره تسكيره العيش بيستوي. راح يستوي. بالضبط. حطوا في بالكم البطاطس اي وقت تحطونه في الطبخه كأنه اسفنجه يسحب كل شيء في الجدر، فاذا انت مثلا حطيت ملح حط في بالك اذا حطيت بطاطس زيد الملح، يسحب الملح. بالضبط. زيد بهار، إسفنجة. زيد شيء اسفنجه.
اخر شيء وقت اللي تاكلونه بيعطيكم الطعم كله، بيرجع لكم اياه في كل لقمه. تمام، فراح اغطيه بعد ذلك الحين 10 دقائق، بيحتاج البخار حلو. بس يسكر على البطاط. 10 دقائق نتركه، تالي زين. نفتحه ونحط عليه الربيان ونحط معاه الكزبره باذن الخضراء. الله. الحين عقب 10 دقائق من ما طبخنا البصل مع البطاطس مع الزنجبيل، وبحرنا الربيان، بحرناه بكزبره مع ويا كركم بس، من غير ملح من غير ولا شيء. راح انزله سلام. على البطاط سلام. مع البصل. ورادي الكركم أزيد بيعطينا النار. لون في يعطينا الطبخة. لون. فكل شيء الحين قاعد يروح اصفر. طبعا الربيان ما ناخذ عليه بالسوا وايد عشان لا يصير قاسي او يصير ناشف. تمام، راح احركه. هذه الحين صحن بالمرحله حق هذه الربيان. تمام، المرحله هذه راح اخلي الزيت. سبحان الله، الطباخ البحريني القديم والخليجي ما يحطون الزيت من البدايه، اخر شيء الزيت عشان كله نحط يجي فيه. بعدين، نبي نطلع الطعم. هاي ما تعلمته الا بعدين، يوم قعدت ويا العيايس اسالهم شو تسوون متى تحطون الزيت، ترى يفرق في الطبخه، لان من حطيت الزيت من البدايه بينطبخ بسرعه، المكون بيتغير طعمه. بالضبط. انزين، الحين يدور اني انا املح يلا شويه ملح. عباس، متى اول مره طبخت؟ من زمان. اول مره كم عمرك؟ اول مره اول مره بالضبط 97 والله. 97. سويت كيكة. كان في شيء كيكه اسمها 3 2 1، 3 2 1 شنو 3 ذي بعد؟ بيضات، كوبين طحين وكوب سكر. خلاص فيكست. بالضبط هذا هي. زين، الحين البهارات اللي راح نخليها اهم نعم. شيء نحط ذره دارسين مطحون. اهم شيء الدارسين، حق الربيان الدارسين وايد بالضبط، حلو. شويه هيل مطحون لازم حق الحشو. عيش بدون هيل ما يصير عيش. هذا هو. الله. اي اعشاب عطريه عندكم، يا عندكم شبنت ناشف او هذا شنو كان؟ هذا ريحان. ريحان ناشف. ريحان ناشف راح نخلي شويه. الريحه كل ما يحط شيء قاعد يتغير، كل ما لوم يحط شيء صحاري يتغير. نحط 3 حبات، حالاته باللومي ترى. لومي الاسود. ورق غار حبتين، دارسين. دارسين 3 قطع صغيره. نحرك هذا كله مع بعضه. كل شيء حاطه تغير، كل شيء حاطه تغير، كل شيء حاطه تغير، واللون والريسبي قاعد يتطور. هاي شيء. وين بزار البيت؟ بزار البيت. بزار المخلوط البحريني وينه؟ موجود، وهذه البزار البحرين. تفضل. كفو والله. نعم حبيبي. الله عليك حبيبي. قفشه صغيره. بصير مكبوس، صبره بصير مكبوس. نحرك هذه الخطوه. ما شاء الله. الحين شو اللي بقى علينا؟ عندك اللي بقى اخلي الكزبر. تفضل. نخلي 3/4 الكميه والربع عشان الوجه. الثاني بنخليه فوقه. بالضبط. اسكر النار. خلاص. هذه عندك النار. اخر ايوه. خطوه تحريكه بسيطه. الحين التكنيك راح اشيل 90% من الحشو هذا، اي نعم. نخليه بصحن لانه راح يكون فوق العيش، ما راح يكون ببطن العيش. هذا الفرق بين المربين الكويتي والمربين البحريني. احنا في البحرين عاده نخلطه كله مع العيش، نطبخ بس هذا لا، كامل. هذا راح يكون بعدين حشو. تدور الربيان، وين الربيان، وين الحمسه، وين هذه لا بيكون فوق ان شاء الله. والتكنيك حبيبي فياض، إيه. الشغله الثانيه يا اخوي راح نسوي العيش بنفس الجدر مال الحشو عشان ياخذ كل طعم الحشو يطلع بالعيش. هذه عاده احنا نسويها في البيت. هذا هو اللي إي راح نعم. يصير. الحين راح نفرغ الحشو 90% نشيله. الزيوت بتتم في الجدر، النكهه البهارات بتتم في الجدر، الحشوه بتصير فوق، فهاي كلها بينكه لنا العيش ان شاء الله. حلو. هذه بتكون اعتقد الكميه كفايه عشان شوف. الطعم. شوف الحمسه، عشان انا الطعم. كذي اقدر اكلها، انا كذي اكلها. انزين، الحين لازم نسوي شغله. راح نبوق اي اللوم الصحاري، اللوم الاسود، اللومي نراجع. ننزلهم كل بالعيش. بهار الصحيح. وناخذ ورق الغار. البيليف نعم. تمام، بس هذا اللي الحين هذا راح نخشه لو خلاص. سمحت. أيوه. نشيله، نولع النار مره ثانيه عتشوله. راح ازيد. اشخل لك العيش اي يا ريت والله حبيبي. ان شاء الله. راح اخلي فلفل علوب، 3 فلفل علوب. ازيد ولا ما ازيد يا جماعه؟ خذ راحتك. نزيد. زيد. خلي بعد واحده حمراء، هذيلا 4. ما يضر، انا ما راح اني افتحهم ولا شيء، فما راح يطلعون حراره، راح يكونون زينه حق العيش ويقطون طعم بسيط، شيء بسيط. راح ازيد الزيت هني هذه بالجدر عندك العيش، تفضل. ان شاء الله. شويه زيت، احرك. راح اخلي شويه ابزار نفس الطريقه، البهار المخلوط البحريني، شويه كركم، قفشه صغيره. هذه كركم. البهار بتستخدمها حق هذا العيش. عشان العيش، اي عشان يلون لي العيش، والعيش ابي يكون فاتح ما بيكون غامج او ادعم. أدعم. تمام.
ادعم من زمان ما سمعت هذه الكلمه. سمعناك اياها. اهم هذا شيء العيش تحمسون البهار، كل ما حمست البهار بيعطيك طعم يعطينا زياده. طعم. هذا العيش اذا ما ينحمس البهار ما راح يطلع طعم، ما يطلع، بيطلع محثر بطعمه بالضبط في العيش. ويقعد على الكبد. طبعا العيش هذا بسمتي اللي معتادين عليه نستخدمه، عيش البسمتي بالكويت يسمى هل- عيش التموين. هل نقدر نستخدم عيش بخاري ولا أنواع ممكن عيش العيش ثانية؟ المزه البخاري ممكن كله ينفع، بس المزة. المتوفر بالبيت. المزه بيطلع بعد ما طبعا انزين الحين راح نخلي طبعا بديل الماش، نخلي الماش الاصفر المكشور هذا اللي تكون حباته كأنها حبات هريس بس صغيره. تمام راح اخلي انا نص الكميه، كثر يعني منه. ثلث كثر يكون منه. عباره ثلثين عيش وثلث يا عدس او ماش او الماش الاصفر. اعتقد ان هذه الكميه كفايه. كفايه هي. تمام زين بعد ذلك بحتاج بس الماي. هذه راح اول شيء احركه عشان ياخذ كل العيش، عشان العيش معاي يفل، اضمن انه ما راح يلصق معاي. املحه بشويه ملح، قفشه صغيره ملح. عادة إذا تخلط العيش مع البهار ناشف خلاص تبتدي تتم حبة حبة، خلاص يتكون عليه طبقة من الزيوت اللي موجودة في الجدر فيتم مفصول ويطلع وايد حلو. تمام ما الحين يتلصق. نخلي الماي اللي يغطي العيش بالضبط فوقه بهالكثير. تبونه يكون شويه هميج العيش تقدرون تزيدون الماي، هو حالاته ترى المربين شوي يكون هميج لين عشان لازم إيه، بس تنهمج أنا أحب اللين. حبه لين أنا أحب صدق. العيش لين، وإذا ما يعرف الواحد يحسب حق كل كوب عيش كوبين كوبين ماي. ماي بالضبط. نزيد بعد الماي حبه حبيبه. اعتقد ان هذا مقدار أخي أنا مو الكافي. قادر أنطر. لا أنا طبعاً. هذه في ذي المرحلة دائما في العيش ننطر. عندي مشكلة، خلاص الريحة طقت في راسي والتسكيرة بس ما أقدر أنطر العيش إنه يستوي. الحين راح يسكر عليه، نخلي النار عاليه طبعا على الشوله، مجرد ما يبتدي العيش الماء يدخل بيوته بالعيش راح نوطي على النار، نسكر عليه ننطر حول 10 دقائق. انا هاي الصوص اللي ناطره دقوس صبار، احب صدق احبه واحبه. دقوس صبار مع طماط بالفلفل. اهم شيء كثر من الفلفل. الفلفل تمام. يلا نتوكل على الله. هاي عندك. كل السهل ترى، المربين ما ينفع ينوكل من غير معاه، يا انه يكون دقوس طماط او دقوس صبار، والسائد ينوكل معاه لانه ربيان وفي باش لازم نوكل معاه صبار. فاحنا ايش راح نسوي اليوم؟ راح نخلط الطماط مع الصبار، يعني نص صبار ونص طماط عشان يكون طماط على صبار. يلا نبلش. اول شنو شغله عندك اول شيء؟ زيت، زيت. قفشتين زيت. حلو. زيت النباتي مو زيت زيتون. بالضبط اي نعم. الحين راح نخلي باقي الثوم اللي عندنا. والزنجبيل. اي نعم شويه، مجرد ما تطلع ريحته ما يحترق، ما نبي يحترق لا. انا اعذرني زيت. صعب علي اني ما اطبخ، قاعد اطالع لا اليوم الكاميرا قايلين ما يصير يعني ما بس يصير. احط يدي لا، شي اليوم كذا واشمها. تشوف. تمام تطلع ريحته بس ريحة- ثواني ريحة بس لمحرني. يشوقر. تمام روايح صح. تمام. الحين نحط لك زبر مطحون شويه مو ونقدر وايد. نستخدم حبه هني والله كل لا شيء لازم يكون مطحون لازم. اوكي. شنو الاشياء اللي نقدر نضيفها غير الاشياء اللي عندنا؟ الكمون نحط كزبر كمون بس حلو. والملح بس، ما في شيء زايد. تمام طلعت ريحته. راح نخلي اول شيء معجون طماط، حلو. هذه حول قفشتين. حمساتنا الخليجيه ما لها حل يا جماعه الخير، صدق المكونات متشابهه بس كل طريقه نستخدمها، وقت اللي نحط الزيت وقت اللي نحط البهار يغير لي اياها مليون بالمية. يعني انا الحين اروح واي وذكريات بس قاعد على الروائح اللي قاعد اشمها من الجذر. عباس شوف الغالي ذبحني. حبيبي، اهم شيء معجون الطماط حمس معاي، لازم أهم شيء ينحمس. معجون ويفصل الطماط. الدهن عنه. شوفوا الدهن شلون فاصل، دام انه فصل خلص اقدر اخلي اي مكون ثاني. هذا عندي اللي هو التمر الهند البيس، يا يعني ناخذ العادي ونمرسه نخلي عليه ماي حار ونمرسه، او اللي ينباع جاهز بالعلب. هذه بعد حول قفشتين. نمرسه اللي هو ناخذ هذه ونعصره. عصار. يوم قال عن صوص الطماط لازم ينطبخ لان الطماط فيه خل، فلازم ينطبخ والله بيطير وايد حامض طعمه في الحين نحط له شويه الماي. انا عاده اعكس العمليه، دائما ابتدي بالفلفل عشان اطلع طعمه في الصوص. اعتقد ان هذا الماي كفايه. هنا نشوف الثكنس او الثقل. الثقل كلش ممتاز. الحين احط فلفله واحده نقدر نشقها، نسوي لها خروم بطريقه 4 خروم كفايه ونقطها
نغطي الجدر حلو. ونخليه على راحته. ايش كثر بتخليها تقريبا سكر. تطبخ؟ 10 دقائق. حلو. 10 دقائق بس. مجرد ما يطلع الزيت خلاص شنو؟ يطفح فوق خلاص يكون جاهز الدقوس. هذا الدقوس. الله. تمام. عادة سبحان الله، شفت انت قلت لي الحين لين يطلع الزيت فوق. الزيت لازم. عندنا احنا في المطابخ العربية هذه الساين او الاشارة ان الاكل جهز وقت الزيت اللي يطلع. في المطبخ الفرنسي، في المطبخ الايطالي، اذا طلع عليك الزيت يعني اختربت عليك الطبخة ويسمونها سبلت. فهني الفرق في التفكير. اي نعم اي نعم. زين الحين نطلع العيش، نطلع المربين، نشوف شلون شخباره. ابتدى يدخل بيوته، هذه مرحلة يسمونه العيش دخل بيوته. انا هاي اول مرة اسمع هالكلمة. العيش دخل بيوته، خلص بدأ الماء ينشف، بقى 20% من الماء، بعد راح انطر عليه دقيقتين عشان اوطي على الشولة. بعد دقيقتين يبيله. الله الريحة عجيبة. تمام. عجيبة ما نحرك عجيبة. بالعيش وايد عشان لا تكسر الحبة. نغطيه دقيقة واحدة بعد. مثل ما قال لكم العيش ما يتحرك عشان ما يتكسر. مرة ثانية على حسب الكلتشر وحسب الثقافة اللي موجودة. مثلا الإيطاليين كان شفتوا في حلقة الريزوتو نحركه عشان يعطينا نشا زيادة. احنا مطبخنا نبيه الخليجي انه يصير مفلفل، فكل ما جسته بيكون افضل لك في الجدر. متى بنحط الاشياء اللي فوق الحمسة اللي سويناها؟ دقيقتين بس، مجرد ما اخلي السوائل شبه تنشف اخلي هنا. اللي هو الربيان، حمسة الربيان هذه مع البطاط فوقه. تمام. ونسكر الجدر عشان ليش؟ عشان العيش ياخذ. الماش هذا كفايه، خلاص احنا اخذنا كفايتنا منه. راح اوطي على الشوله شويه. تمام. راح اخلي الحشو. على الوجه عشان الزيت وطعم الربيان كله يدخل مع العيش. بهالطريقه. ممكن نحط شويه بصل مقلي، شويه مو وايد لان راح ناخذه بعدين تالي على الوجه شويه. نسكر عليه الحين حول 20 دقيقة. ممكن نخلي بالبيت إذا كانت نحس إن النار حامية نبي نعم. فترة أكثر، نخلي الحديدة عشان شوي تخفف الحرارة، أو نوطي على النار ونخليه تسكر. يبي له 20 دقيقة ل 25 دقيقة يكون كفاية. عندي فكرة جات في بالي. آمر. انه باخذ الحمسة بزيد الحمسة تقريبا مرة ونص. تمام. بخلي جزء منها حق العيش. إيه. بخلي جزء منها حق الخبزة. حق الوي. حق الوجه. تمام. زي مثل ما سويته، وجزء بطحنه. ليش تبي تطحنه؟ برد احطه في العيش. تخليه بالعيش. هذا يعزز نكهة زيادة. فيصير عندي قطع ويصير عندي المهروس مع الوي. العيش. فخلاص يمكن ليمون نحط فوقه. انا مخي يقول لي نحط فوقه ليمون بعد. بس هاي انا مخي قاعد يفكر انه شو اسوي فيها زياده. هاي المطبخ التجريبي، الواحد يحوس ويجرب. ابتدى خلاص يطفو اللي هو الزيت فوق. هذا الزيت شوفه. يا سلام. خلاص نوطي خلاص على الجوله جاهز. لحد النشاب. سبحان الله، يمكن في اندونيسيا خذيت كورس طبخ هناك. يسوون نفس تقريبا خلطاتنا، نفس حمساتنا. اي نعم. بس يوقفون الطبخات، يعني مثلا يحمس البصل مع الزنجبيل مع بدون ليدان، ويوقفه ويطحنه ويقطه في الثلاجه. فانت الحين وقت اذا بتسوي مكبوس والله مرابيين، بس عليك تطلع ليدان من الثلاجه ونكمل عليه. تنزل الحمسه مطحونه وبعدين تحط عليها ليدان وتطبخ وتكمل. صح. اليوم هاي الريحه ذكرتني وايد بالتكنيك اللي سويناه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحين العيش عندنا تسكر 10 دقائق قبل لا يخلص تسكيره. ضاف عباس شويه زبد. المفروض دهن عداني بس ما كان عندنا، مو حاسبين حسابه. تقدر تستخدم دهن عداني، تقدر تستخدم زبد، حتى في ناس يستخدمون زيت زيتون. على راحتكم، بيعطيكم لمعه في العيش وبيعطي زهوه جديده. فالحين قاعد يفصل الوجه مال الحشوه اللي حطها فوق العيش عشان وقت النشاب العيش يصير تحت والليدان بيصير فوق مره ثانيه. بسم الله. شوفوا كهوه العيش شلون نثري. الله لين ونثري بنفس الوقت. شوفوا ما في ولا حبه متلصقه مع بعض. الريحه ما شاء الله تبارك الرحمن. اخوي عباس مشكور على هالطبخه اللي شاركتها ويانا في مطبخنا هني في الطابق الخامس. ان شاء الله عجبتكم. انا زرقت كم من لقمه هني وهناك يوم الكاميرا كانت مبنده، شيء ما له حل. العيش ما في سفوره، خنين عطري، طباخ ملول، وايد حلو. اذا عجبتكم هالحلقه
حطوا لنا لايك وشير وسبسكرايب، ونشوفكم مره ثانيه في حلقات جايه، والسلام عليكم. يعطيكم العافيه.